واش اندريس انيستا غادي يولي المدرب ديال المنتخب الوطني؟ كنقول لكم لا. يقدر يكون كادر في الجامعة الملكية، يقدر يكون مسؤول على احد المنتخبات، لان كلنا كنعرفوا ان الا مشينا تاتا جبنا اندريس انيستا للجامعة الملكية المغربية غادي نستافدوا منه بواحد الدرجة كبيرة، وغادي تكون ضربه العمر، لان اندريس انيستا كيبقى من احسن واجود اللاعبين على مر التاريخ، لا اخلاقيا ولا يعني لاعبا ومهارة. اليوم الجامعة كتأكد بأنها بقى ما خداتش حتى قرار بخصوص وليد الركراكي، بقى سياسة التريث تسنى بلاتي، وكتقول بأنها مازال غادي دير اجتماع مع وليد الركراكي، ولكن بلاتي شوية تبرد القضية. إلا كان غيكون شي خيار إلا مشى وليد الركراكي فهو مدرب عربي مغربي واللي هو السكيتيوي، الخيار الوحيد المطروح على الطاولة. واش إلا ولا طارق السكيتيوي غيديروا معاه كمساعد اندريس انيستا؟ هادشي اللي غادي نعرفوا الايام اش كتخزن لينا فيه. انت واش مع الرأي ديال الجامعة ونتسناو، ولا بغيتيهم يقولوا له الله يعاون؟ انا ما عنديش الرأي، قولوا نتوما.